سلام خاوتي، السلام عليكم خاوتي. Jamais تزوج مغربية، والله jamais. على بالك surtout زيد دير معاها les enfants، دير معاها الولاد، اقسم لك بالله ça y est, c'est fini pour toi، c'est fini pour toi. تحمض لك حياتك، حياتك ترجع لك جحيم، اقسم بالله. هذا déjà عايش معاها، حياتك بعدا ترجع لك جحيم. Déjà عايش معاها، حياتك بعدا déjà راهي جحيم. Imagine تعاود تطلق معاها، حياتك تولي 4 fois جحيم. سمعت؟ Déjà مزوج معاها normal، déjà جحيم، وكي تطلق معاها تولي والله ما تخليك tranquille، اقسم بالله. ال message هذا خاوتي، ما تزوجش مغربية، زوج n'importe race غير مغربية ما تزوجش بها. اقسم لكم بالله تحمض لك حياتك يا خاوتي، تحمض لك حياتك، حياتك تحمضها لك، اقسم بالله. وما تطلقكش، ما نطلق معاها بالشروعات والرخام وش قاعد نطلقين، والله ما تطلقك، والله حتى تموت. Poison، poison، السم، اقسم لكم بالله. مسمومين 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 المغربيات، اقسم بالله 90% كاع مسمومات. والله عندكم اخوتي الزوج ما تزوجش، ما انسى انسى الزوج مغربي، اقسم لك بالله حياتك ترجع لك جحيم. والله ما تهنى، اقسم لكم بالله ما تهنى، ما تهناش، ما تهناش، والله ما تهنى، والله العظيم ما تهنى. حياتك كاع تفسدها لك، اقسم بالله العظيم. حياتك كاع كاع حياتك تحمضها لك. سمعت؟ Commissariat، الشروعة، la police، l'assistance. يا ولدي شوف، اي والله العظيم والله ما تهنى معاه، اقسم لك بالله ما تهنى معاه. سمعت؟ مال هذا message قدام ما تفشالك، قدامنا الزوج مغربية، قدامنا الزوج بها، خمم مليح مع راسك. والله يجيك في الاول اسئله ما يعرفوا يهضروا. سمعت؟ تجيك عسل ومنا ومنا تعمر لك راسك هذاك بلبت بهذيك la psychologie تاعها، تعمر لك بها راسك. ايام بعد ça y est، والله العظيم، اقسم بالله العظيم بتحشيها لك. سمعت؟ والله والو، والله العظيم ما مسكون سيد الرجال، انت راجل والله غير صحبتك، اقسم لك بالله غير صحبتك تهبط. سمعت؟ وما تعيش، اقسم بالله الغمه، le cancer يحكمك بزاف، الغمه، الديكا ديكا تقتلك تقتلك. سمعت؟ والله تموت، والله العظيم. ما نهضر message، ما تزوجوش المغربيات، ما تزوجوش، انساو انساو، ما تزوجوش. خطيك من المغربيه، ما تزوجش المغربيه، ما زيداش الزواج. سمعت؟ المغربيه ماشي تاع الزواج. سمعت؟ تاع المشاكل، تاع المشاكل، تعمل حياتك كاع بمشاكل. وروحوا شوفوا المزوج المغربيات، 99% عندهم مشاكل ومطلقات ومقودة عليهم، كاع كاع مقودة عليهم. خاوتي بارطاجيو هذا ال message حتى يوصل. سلام.